لديكم حديقة رائعة، يا له من مكان رائع يلهم الناس حول أهمية النباتات في العالم. هكذا كان رأي أصحاب الاختصاص في حديقة التجارب بالعاصمة، فما تسخر به أدهش وأبهر الخبراء الأجانب الذين حضروا لتقييم كل ما هو موجود في الحامة. سنفتح أبوابنا للتربصات ولتحسين المعارف حول مشاريع التنمية، كما سنناقش موضوع التمويل للتأكد من توفر الكم اللازم من المال لتمويل المشروع. اعتراف المختصين بثراء التنوع النباتي الفريد من نوعه في حديقة التجارب سيعمل على إدراجها في وقت قياسي في قائمة الحدائق العلمية النباتية العالمية، فالفاصل الوحيد هو إحصاء النباتات التي لم يتم التعرف عليها بعد. قمنا بإحصاء الأنواع النباتية في الحديقة، فيه تقريبا واحد 10% من الأنواع النباتية ما قدرناش نتعرفوا عليها، وبالتالي بالاعتماد على هؤلاء الخبراء نقدر نقوم بإحصاء نهائي للأنواع النباتية الموجودة. كي يكون عندنا الإحصاء النهائي، هؤلاء خبراء معتمدين، وبالتالي الهيئة هذه المختصة في التصنيف تشترط علينا مراجعة الانفونتير، هذا مراجعة الإحصاء من طرف خبير معتمد، لأنه هو حيأكد بأن هذه الأنواع النباتية حقيقة موجودة في الحديقة. هذا هو الملف، يكفي أنه يصدقونا على الإحصاء اللي موجود ونكملوا الإحصاء، وهذا هو الملف نقوم بعرضه لأن احنا قدمنا طالب رسمي باش بولاديزيون باش ندخلوا في الهيئة هذه المختصة في تصنيف الحدائق العالمية. التوجه نحو تصنيف حديقة التجارب ضمن قائمة الحدائق العالمية خطوة هامة للتعريف بها على المستوى العالمي، في انتظار التفاتة السلطات لباقي المعالم التي تميز الجزائر عن باقي بلدان العالم.